بلشت اساله السؤال وتغط عيني اول شيء. بالنسبة اللي لعب له بغيري طالع كثير يعني محظوظ. اهون. الليلة واعي لك. يسالوني qui a gagné، ما بدي اقول لهم انه دانييلا يزعلوا انه امهم ما اخذوا شيء. اسمك حدو اسمي وحتصيري مرتي. الاستاذ مارسيل خليفة رح يغني صلاة الى ماتيلدا. كرمنا بهالموضوع. تحديتوا بعض بالرقص، هلا المنافسة غنائية. player باسم. Look at me now. قولك لو عندنا بنت كانت بتكون الاشياء اهين. نحن ما عندنا بنت. والله طلعوا اسنانه. صحيح انه معظم البطاقات نفدت من السوق. كنا بلشنا احنا اول شيء 14 و15، زدنا ليلة 16 وهلا ليلة 13 كمان. بلكي بزيد الحب بلبنان. حديث البلد الخميس 9:30 على ال MTV. انا هيك بدي اعبط العالم يلي حد يلي ورا.